عزام؟ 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 صادفك يوما فيلم جميل ثم اندهشت عندما اكتشفت أن أحدا لم يسمع به من قبل؟ نعم، إنها الدعاية السيئة. لهذا يستثمر صناع السينما الكثير من الأموال والجهود من أجل الترويج لأفلامهم حتى تحقق أرباحا أكثر. الدعاية الناجحة أحيانا تجعل من الفيلم العادي فيلما عظيما، ومن الفيلم العظيم أسطورة. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن طرق غير اعتيادية ابتكرها المنتجون للدعاية لأفلامهم. قول لي بقى يا عزام، معاك كام من دول؟ أنا عايز أملى الميادين بالإعلانات دي. عبود، أنا ما فاهم أنت عايز تعمل شنو؟ أشيل البوسترات دي كلها وانزل اللي في الشارع؟ أنت جاي ده أسبوع بنت أختك؟ ده نوع جديد من الدعاية أنا عامله. أنا مش هعلن في التلفزيون عشان معيش فلوس، مش هعمل بوسترات في الميادين عشان معيش فلوس، ومش هعمل إعلانات في السينمات يا عزام عشان نفس السبب، معيش فلوس. تطورت أساليب الدعاية للأفلام عبر الزمن. نتذكر مثلاً ما قام به المخرج الكبير ألفريد هيتشكوك في عام 1960 عندما صور فيديو وهو يتجول داخل موقع فيلمه سايكو متحدثاً عنه ليحمس الجمهور لمشاهدته. In that window on the second floor, the single one in front. That's where the woman was first seen. Let's go inside. ونتذكر في السبعينيات عندما اعتمد المخرج جورج لوكاس طريقة للترويج لفيلم ستار وورز نيو هوب عبر إصدار خط للألعاب على هيئة الشخصيات الرئيسية قبل عرض الفيلم، وهو ما ساهم في نجاحه. غلط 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 غلط. التصميم غلط، الاسم غلط، كل حاجة فيه غلط. أنت عامل برنامج الرسام؟ البساطة يا عزام، أهم حاجة البساطة في المعنى. بوسترات الأفلام وسيلة فعالة في جذب الجمهور للفيلم، وأول بوستر في تاريخ السينما كان الذي رسمه الفنان مارسيلين أوزول للفيلم الفرنسي القصير للأخوين لوميار لا غوزور à غوزي، والذي عرض في باريس في عام 1895. هناك عناصر مهمة في كل بوستر يختلف استخدامها حسب الاتجاه إلى الغموض أو الوضوح في المعلومات، ولكن مهما بلغت درجة الغموض فلا بد أن يحتوي بوستر كل فيلم على عنوان الفيلم، أسماء الممثلين، الصورة أو التصميم الرئيسي والشعار الخاص بالفيلم، موعد العرض، وفريق العمل. عبود، أنا ما فاهم أي حاجة. مش فاهم أي حاجة؟ نهائي. يبقى أنا كده رسالتي وصلت. بوستر بجنن يا عبود، بعطيه 0 من 10. وأنا مش محتاج أكتر من كده. دي اللي بسميها الدعاية السلبية. أصلاً الاسم ما بيجذب، البيت المسعور. ده بيت بيشد أي حد يدخل جوه وما بيطلعش منه تاني. طيب أنا ما فهمت منك، أنت شو بدك؟ بخاف، بتوتر، بضحك، شو؟ خافي. من شو؟ ما في شي بخوف. البيت هو الخوف. دي قصة بيت حقيقية يا جماعة. أنا سمعت قصة البيت ورحت شفته بس من بعيد طبعا عشان كنت لوحدي. الأسطورة بتقول إن أي حد بيدخل البيت ده ما بيطلعش منه تاني، والفيلم بتاعي عن تجربة لدخول البيت. كان لازم أعرف هذا الشيء من البوستر. طب ما أقول لك أحداث الفيلم أحسن. أنتي سبويلر ولا حكاية كريدة؟ أحياناً يفرض الفيلم مساحة كبيرة للبطل إذا كان نجماً كبيراً. البوستر هنا لا يركز على قصة الفيلم، بل يقول لك بكل بساطة:
بالتأكيد لا تريد تفويت الفيلم القادم لنجمك المفضل. لكن على العكس تماماً، ظهر بوستر فيلم غوستباسترز خالياً من صور جميع أبطال الفيلم. كان مجرد علامة تظهر من بعيد وكأنها إعلان لشركات التخلص من الحشرات، مع جملة تقول إنهم هنا لإنقاذ العالم. بوستر شديد البساطة، ولكن يدفعك لمحاولة معرفة المزيد عن هذا الفيلم. عبود، الهدف من أي بوستر إنه بكل بساطة يديك فكرة الفيلم عن شنو. لكن شوف هنا، هل في أي فكرة عن أي حاجة؟ أنت متوقع إنه واحد ممكن يجي ياخد منك حاجة زي دي؟ لا، ما أنا مش هتحايل عليهم. أنا هنزل عند الإشارات وقت الذروة وهحدفوا على العربيات من الشبابيك. هيدي دعاية لفيلم ولا لمطعم؟ أقطع يدي من هنا. إما كان البيت المسعور ده في الآخر مطعم بتاع حواوشي. فيلم شنو يا عبود بالله؟ التريلر هو فيديو يحتوي على أبرز لقطات الفيلم دون حرق للأحداث. مدته 2 دقيقة فقط، وهدفه جذب الجمهور لمشاهدة الفيلم. ومن خلاله يعرف المشاهد نوع الفيلم، هل هو أكشن، رومانسي، تاريخي أم فانتازيا. يتعرف على نجومه ويتلقى وعداً بما سيجده في الفيلم من أحداث. لكن تاريخ السينما ضم بعض التريلرز المضللة التي وعدت المشاهد بشيء ثم فاجأته بشيء آخر تماماً عند المشاهدة. من أبرزها تريلر فيلم درايف، حيث أوحى للجمهور أنهم سيشاهدون فيلماً من نوعية فاست أند فيوريوس فيه الكثير من مطاردات السيارات. لكن الجمهور فوجئ أن الفيلم ضم القليل من مشاهد السيارات، وأنه فيلم دراما وجريمة عن سائق يسعى لحماية إجارته وابنها من بطش إحدى العصابات. دفع هذا إحدى السيدات الأمريكيات إلى رفع قضية ضد الشركة المنتجة فيلم ديستريكت، مطالبة باسترداد ثمن تذكرتها وبإيقاف الإعلانات المضللة للأفلام. لكن القاضي قرر رفض الدعوى. أما التريلر الأبرز الذي ضلل الجمهور ودفع العديد من المشاهدين لمغادرة قاعة السينما هو سويني تود The Demon Barber of Fleet Street، إذ فوجئ الجمهور بعد شراء التذاكر أنهم أمام فيلم غنائي، وهو شيء لم تتم الإشارة له في تريلر الفيلم. لم يحقق الفيلم نجاحاً كبيراً في شباك التذاكر، رغم أن الكثير من النقاد أبدوا إعجابهم به وبأداء جوني ديب. At last, my arm is complete again. عبود، البيت ده فيه شنو؟ ما أقدرش أقول لك، سيبك تكتشف بنفسك. انتبهوا على شو ماشيين، يمكن يكون في حياة أو شيء. مش ناقصة رعب يا ريتا. يعني أنت إذا خايف تفوت على البيت، كيف بدك تصور فيلمك أصلاً؟ وين راح؟ قلت لكم عزام. يا عزام، أنا السبب في اللي احنا فيه ده، أنا اللي جبتنا كلنا هنا. أنا اللي اقترحت نجي نعمل دعاية الفيلم هون مثل هيتشكوك. هيتشكوك ما كانش بيأذي صحابه، كان بيأذي أبطاله والمشاهدين بس. أهم شيء هلأ نقدر نلاقي عزام. فين؟ بقول لك بيت مسعور اللي بيدخله ما بيطلعش. هنلاقيه. في إيه يا عم ماضي؟
انا حاسس انك متواطئ مع البيت وجاي هنا بس عشان تخوفني. يا ابني يا حبيبي، مش انت جاي لي صور كل مكان علشان دعايه الفيلم؟ تصوير ايه وفيلم ايه بقى؟ صاحبنا ضايع ومش لاقيينه. يا عبود خليه يصور، بركي بنلاقي بالفيديوهات شي يدل على مكان عزام. في عام 1994 اختفى 3 مخرجين شباب في إحدى غابات الولاية الأمريكية ميرلاند أثناء محاولتهم تصوير فيلم وثائقي عن أسطورة مرعبة حول ساحرة تدعى بلير. من فوق. I hear you. Josh! في عام 98 أطلق موقع إلكتروني يحوي بعض الصور وتقارير الشرطة عن حادثة الاختفاء، ويؤكد العثور على مشاهد الفيديو التي صوروها قبل اختفائهم. هذه المشاهد تم تحويلها إلى فيلم The Blair Witch Project وعرض عام 99. أثناء عرض الفيلم في مهرجان ساندنس قام منتجوه بتوزيع فلايرات على الجمهور طالبين منهم الإبلاغ عن أي معلومات يعرفونها عن الشباب المختفين. كما تم إنشاء صفحات لهم على موقع IMDb يصفهم بأنهم موتى محتملون. تبين فيما بعد أن كل هذه القصة غير حقيقية، وإنما هي حملة ترويج غير اعتيادية للفيلم هدفها إقناع المشاهد بأن ما يراه حقيقي فعلاً وليست مشاهد تم تصويرها عمداً. ارحمني يا عماضي، مش كده. بسبب هذه الحملة المجنونة نجح الفيلم نجاحاً مبهراً، ورغم أن تكلفة إنتاجه كانت $60,000 فقط، إلا أن أرباحه بلغت قرابة $250 مليون ليصبح أحد أنجح الأفلام المستقلة في التاريخ. شكراً لأنك جيت بسرعة. بعد 2.5 ساعة بس من البلاغ. اوعدكم احنا هنعمل كل اللي نقدر عليه عشان نلاقي صاحبكم، بس بكره الصبح. دلوقتي الدنيا ليلت، مش هنقدر نعمل اي حاجه. نعم؟ هنسيب عزام محبوس جوه عشان الشرطة خايفين يدخلوا يدوروا عليه؟ يا استاذ انت مش فاهم خطوره البيت ده. في 6 حالات اختفاء حصلت هنا قبل كده، منهم 2 رجاله شرطه كانوا بيحققوا في قضيه اختفاء شخص. قلت لكم بيت مسعور. روحوا دلوقتي، انا مش هقدر اعمل اي حاجه. روحوا، بكره الصبح نشوف هنعمل ايه. يا عماضي بطل تصوير، مش وقته. قدر الموقف اللي احنا فيه. انا كرهت فن التصوير اقسم بالله. حقك عليا يا صاحبي، انا اقدر اذيك. معقولة؟ الخبر انتشر بكل مواقع التواصل الاجتماعي، كل الناس عم تحكي عن حادثة اختفاء عزام. مش مهم، مهم نلاقيه. الحملة الدعائية لفيلم Paranormal Activity كانت فريدة من نوعها كذلك. فتريلر الفيلم كان عبارة عن لقطات من كاميرات تصوير ليلي مثبتة داخل قاعات السينما لترصد رد فعل الجمهور وصراخه من شدة الرعب أثناء مشاهدة الفيلم. My girlfriend Katie, she thinks there's something in the house. I don't know. You believe me, right? I think. كما تم إعداد موقع إلكتروني للفيلم طلب فيه ممن شاهد التريلر ويريد أن يرى الفيلم في سينما مدينته أن يتقدم بطلب عبر الموقع، وبناء عليه ستصبح المدينة صاحبة أكبر عدد من الطلبات. الموقع التالي للعرض بلغت ميزانية إنتاج الفيلم $15,000 فقط، لكن إيراداته وصلت لأكثر من $193 مليون. جاهز حالك، راح نروح بكرة الصبح. يا ترى عامل ايه دلوقتي يا صاحبي؟ عزام صاحبي؟ ده انت ولا روحك؟ طمني. انت كده بتلعبني مش بتطمني. انا حاسس انك حواليا يا عزام. خلاص عرفت هعمل ايه.
أنا اسمي عبود، أو المخرج عبود، مخرج ومصور ومنتج. هسيب رقمي في آخر الفيديو. عموما كلنا عارفين قصة البيت المسعور اللي كتبت عنها المواقع النهاردة. عزام كان مش صاحبي بس، عزام كان نجم كبير ليه مستقبل. كنت دايما بقول له انت الوحيد اللي عندك الامكانيات انك تتعدى انجازاتي. وهو راح للبيت المسحور. اعرف واحد صاحبي بيصمم مواقع كويس، هنعمل موقع ابحث معنا عن عزام وتبرع لعبود، لان الفيلم ده كان فرصتي الاخيره ومفلس جدا بصراحه. ساعدوني الاقي صاحبي والاقي مصاريف الشهر الجاي. قفشتك يا عفريت. من طرق الدعاية التي أرعبت الناس ما حدث في ولاية بنسلفانيا مع اقتراب العرض الأول لفيلم إت، حيث قام بعض المعجبين بتعليق عدد من البالونات الحمراء في أغطية تصريف مياه الأمطار. أصابت هذه الدعابة بعض المواطنين بالرعب، وجذبت انتباه قوات الشرطة بعد أن انتشر الخبر بدون توضيح الغاية من ذلك. أما فيلم ديستريكت 9 فقد اعتمد طريقة ذكية في الترويج داخل الولايات المتحدة وبريطانيا، فقد تم وضع ملصقات في محطات الحافلات في المدن الكبرى وعلى مقاعد المترو والسيارات وبعض جوانب المباني، تحذر من أنها للبشر فقط. كما طبعت أرقام هاتف على هذه الملصقات مخصصة للإبلاغ عن من هم ليسوا بشر. لم يوضع عنوان الفيلم بشكل صريح، ولكن تم وضع الموقع الإلكتروني له. حقق الفيلم إيرادات بلغت أكثر من 210 ملايين دولار، مع أن ميزانيته كانت 30 مليون فقط، ورغم عدم وجود نجوم كبار بين الممثلين. هي الناس ما بتجيش ليه؟ أنا عيطت امبارح في اللايف وقلت هيقلب الدنيا. عبود اللايف تبعك شافوه 3، 2 منهم بإندونيسيا. أنا متأكد إن الناس هتعرف وهتيجي وندور على عزام، والفيلم هينجح جماهيريا وهينجح في كل المهرجانات، بس عماد يسيب الكاميرا. أما فيلم The Ring 2 فقد قام فريق التسويق بتصميم موقع خاص لمحبي المقالب لكي يستخدموا نفس تيمة التخويف الخاصة بالفيلم. فمن خلال الموقع تقوم بتسجيل البريد الإلكتروني ورقم هاتف أحد أصدقائك. عندها سيصله على بريده الإلكتروني مقطع من الفيلم، وأثناء المشاهدة يرن هاتفه، وعندما يجيب يأتيه الإنذار الشهير في الفيلم: 7 أيام وبعدها ستموت. You will die in 7 days. هذه الطريقة في التسويق كانت أكثر رعباً من الفيلم نفسه. الفيلم ده ما كانش أي فيلم كده وخلاص. الفيلم ده كان هيقلب الدنيا ويفوز بكل الجوائز. أنا تعبت عشان الفيلم ده، تعبت وخسرت كل حاجة عشان الفيلم ده يشوف النور، والنتيجة كانت في الآخر إن صاحبي عزام هو اللي شاف الضلمة. يلا بينا ندور عليه لحد ما نلاقيه. عزام؟ عزام؟ عزام أنت كويس؟ يا عزام؟ يا عزام اللي حصل لك جوه يا عزام؟ خلاص يا عبود انا كويس هتخلع كتفي يا اخ، مالك في شنو؟ اهدى. أنا تعبت من غيرك قوي يا صاحبي، وعماضي خنقني بصراحة. أنا متابع البث منه امبارح ومستني أشوف الفيلم. بث إيه؟ هو في إيه؟ كل اللي احنا بنعمله ده دعاية الفيلم عاملاها ريتا، والتصوير بتاع عم ماضي ده طالع كله بس مباشر في الموقع البيت المسعور. طب والظابط؟ ظابط ايه يا عم؟ انا واحد بمثل اساسا، والعربيه دي مستلفها من واحد منتج صاحبي. امسك يا عم ماضي. نعم؟ يعني ريتا اللي عامله الحاجات دي كلها؟ لا ردي عليا، كل الرعب اللي انا فيه ده واختفاء عزام وكل ده انت اللي عاملاه؟ المهم جاب نتيجة. هاي وين الفيلم حسي؟ نازل 200. انا ما كتبتش الفيلم اصلا. نعم؟ والله انا قلت فيلم رعب وبتاع، يعني القصه مش مستاهله.
شويه اصوات على شويه ضلمه على شويه حاجات بتتحرك وبس. انا الدعايه عندي بالنسبه لي اهم من الفيلم. يعني انت عايز تقنعني انه الليل ده كله انا قاعد جوا وبكى وصريخ ونبحت صوتي كله ده على الفاضي وانت ما كتبت حاجه؟ على حقه يا جماعه، بيقولوا ما في فيلم اصلا. العفريت اللي هناك ده من أجل تحقيق المزيد من الأرباح أن يتوقف صناع السينما عن التفكير في طرق جديدة ومبتكرة لجذب الناس لمشاهدة أفلامهم. ومع تطور التكنولوجيا سنشاهد حتماً حملات ترويج أكثر جنوناً من كل ما شاهدناه من قبل. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.